سلام، مساء الخير حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. وانتم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم، سمحوا لي بالي بلي طولت عليكم. donc حبيباتي، la vidéo تاع اليوم حنشارك فيها معاكم فيديو ولا مقتطفات نهار جاوني ضياف، جاني شيخي ولوسي. l'essentiel حبيباتي، حبيت نشارك معكم هاد la vidéo، يعني ما صورتهاش غير على نهار واحد برك، صورتها هكذا على مقتطفات، يعني كل خطره واش كنت نصور لكم. ان شاء الله برك تعجبكم هاد la vidéo. اذا كانت عجبتكم ما تنساوش برك تبارطاجيو الفيديو، تخليو لي تعليق شباب وتخليو لي j'aime وتشتركوا في القناه، هذوك الصوالح بلا ما نقول لكم. donc حبيباتي، حبيت نقول لكم كملوا la vidéo حتى الاخير. هنا كما راكم تشوفوا، اول حاجة بديت بها هنا في النهار اللي قبل ما يجيو، حاشاكم نقيت كامل salle de bain، يعني جهة 5 6 هكذاك، parce que كنت خارجه، كان عندي عرس، c'est pour ça نقيتو ليلة من قبل باش هكذا الصباح عاودت غير كيما نقولوا شوية شويه، حطيت صابون وهذا ما كان. هاد المنظمات اللي شحال نخطا تسقسوني عليها، هذه كنت خدمتها في page في فيسبوك ب150,000 تاع الفوراكس، يعني راهي ضد الماء، تغسليها normal. فرغتها كامل، غسلتها وعاودت نظمتها. وكيما راكم تشوفوا، يعني douche و toilette اني نغسل فيهم بجافيل هذايا براف، هاي بزاف بزاف جاي، ماشي كيما نقولوا الجافيل وحده، لا لا، هذا شغل جافيل يرغون. l'essentiel نحطو في كيما نقولوا على اللافابو ولا حاجة كيما التواليت، نخليه يقعد شوية كيما الجافيل ومن بعد نحك عادي. هنا بعد ما كملت وسيقت كامل الدوش، هادي في النهار اللي كانوا جايين فيه، حطيت هنا هدايا طرف تاع الصابون وديالي، حطاتو وحدو مغطياتو باش يبان ديالي. هاوليكم هنا كي حطيتو هنا شغل اول حاجة درتها كيما نوض، بديت بالصابون حطيتو ومن بعد جيت باش نغسل، والشغل ما كانش عندي بزاف، surtout كي ما كانش ال fauteuil، شغل تباني بلي ما كانش كامل شغل، parce que الاول اي حاجة نرميوها فوق ال fauteuil، اي حاجة نرميوها فوق ال fauteuil. هنا بعد ما غسلت تقهويت، زدت رجعت الفريجيدار، من الداخل كان منقي ومن برا مع وليدي عاد يعرف يفتحوا الستوت، les taches شغل يدو كي يطلي هكذا بالحاجة ولا يطليه. l'essentiel جوزت له هكذا نشافه من برا، ومن بعد رحت باش ندير الفطور اللي رايحة ندير لهم رشته. موالفه نشارك معكم الوصفه، حنديرها كيما شفتوا، جريوات لفت الدجاج هنا في la cocotte، حطيت الزيت، حطيت السمنه. موالفه نبارطاجي معكم الوصفه، ما تضحكوش عليا، هذا وين تبات باللي بانت عبالكم باللي انا فيا طبيعة نحب نلبس تقاشر سواء في الصيف ولا في الشتاء، ما نحبش ندور هكذاك، c'est pour ça هنا راني باينة باللي كنت لابساتو. المهم حطيت الغدا يطيب. قبل ما نحط الغدا، ما نكذبش عليكم، قلت لكم بديت بالشغل هو الاول، شغل مسحت الغبرة تاع الدار كامل وسيقت الدار، شغل ما كانش عندي شغل كبير. ومن بعد رحت ندير الفطور. الفطور رحت نديرو هكذاك جهة ل11 باش بديت به، parce que هما حتى لحقوا مع الظهر هكذا، قبل الظهر بشويه. ورشتا راكم تعرفوا كلشي يطيب في la cocotte، ورشتا راهي تفور في الكسكاسه، يعني ماشي حاجة اللي تطول. donc حبيباتي، وانتم راكم تشوفوا في هذه المقتطفات، حبيت نقترح عليكم مشروع اللي كنت هضرت لكم عليه في الفيديو السابق. نظن كامل سمعتوا بشركه نيو فيزيون. اللي راهي حابة تنضم لهذه الشركة وما زالت مترددة، نقول لها واش راكي تستناي؟ خصوصا ان الشركة راهي دارت تخفيضات، دايرة تخفيضات. على بالي باللي اللي كانت حابة تسجل وما كانوش لاحقين لها الدراهم، بهاد التخفيضات هاي تساعدها ان شاء الله، parce que راهي دايرة تخفيض كيما قلت لكم. وهاد الشركة راهي كيما نقولوا رايحة تستفادي عصفورين بحجر واحد، فيها علم وفيها عمل، خاصة رانا مقبلين على الدخول المدرسي، كاينين بزاف بزاف اللي تحب تقري ولادها من الدار في عوض ما تديهم يروحوا l'école privée. كاين اللي ما تقدرش تديهم، كل وحده وكيفاش، كل وحده وظروفها. حبيت نقول لكم هاد الشركة شغل اذا حبيتوا تخدموا معاها ولا اذا حبيتوا تقريو ولادكم منها غير بالتليفون، راح تكون المنصة ديالكم في الهاتف، يعني تحطي له تليفون وهو يتبع الدرس، يحط الدرس اللي راهو حابة هو، parce que هاد الشركة راهي فيها ابتدائي، متوسط، ثانوي، فيها بزاف حاجات. يعني اذا وليدك يقرا في ثالثة ابتدائي. تحطي له، تشري له السنة الثالثة ابتدائي، وكي يولي يقرا ما كان حتى عفسه رايحة déranger، ni اعلان ni اشهار ni والو. يحط الدرس، يتبع الاستاذ هذاك، والاساتذه راهم ذو خبره. donc حبيباتي، اللي ما راحش تستفاد من الخدمة رايحة تستفاد من قرايه لولادها، واللي حبت تستفاد منهم في زوج، خاصة الماكيتات في البيوت راهو مشروع ناجح إذا عرفتي كيفاش تمشي فيه، وإذا كما نقولوا نشطتي وشطارتي وخدمتي رايحة تلقاي نتيجة باذن الله. Donc حبيباتي المهتمات واللي كما نقولوا مازالت حابة التفاصيل اكثر، راح نخلي لكم رابط groupe واتساب في تعليق مثبت، تدخلوا ومن تما رايحين نشرحوا لكم كلش. donc هنا حبيباتي كما راكم تشوفوا، هاي لكم الطابله، حطيت رشته وحطيت اللبن، شوية عنب، وهذه هي. هنا بعد ما تغداو انا رفدت الطابله، غسلت مواعن. العشية كامل جهة 4 هكذاك حطيت لهم يستقهواو. كيما شفتوا يا اخي كنت وجدت من قبل كلش، درت شوية حلوة باش حتى ماشي كل نهار نبقى نخمم واش ندير لهم. وهنا كنت راح، عفوا، راح ندير لهم دولمه، قشرت بطاطا، قشرت قرعه، كيما راح نديرها. كي جاب لي زوجي السردين قلت لازم نديرو، parce que كيما تعرفوا السردين احسن في نهارو. من نهار درت لهم هذاك النهار راهم على بالهم تاع l'instant، كان يوميا يحضر السردين، اذا ماشي في الغداء يحضر في العشاء والعكس. هنا حبيباتي المقاطع الاولى، النهار الاول، وهنا النهار الثاني. النهار الاول تعرفوا مع ال voyage، parce que انا شيخي من باتنا ماشي منا من جيجل. l'essentiel قلت لكم النهار الاول ارتاحوا فيه، ومن بعد النهار الثاني ديناهم يخرجوا يحوسوا في الليل. انا شغل براجلي يخدم، ما شغل خطرات ندوهم البحر، كل خطره كيفاش، parce que شغل كيما نقولوا جا شيخي وجا وليدو ما طولش، قعد 4 ايام ولا 5 ايام، وشيخي قعد بالتقريب ما على بالي 10 ايام ولا 12 يوم، والله ما على بالي. المهم خطرات، كل خطره واش نديرو، خطرات يقعد في الدار، خطرات نخرجو، خطرات la plage، ديناه للسيرك، كل خطره كيفاش. راني صورت لكم هكذا مقتطفات. سمحوا لي، رحت عند وليدي، كنت حاطت له الماء ويلعب، راح رفد صابون حجره، قاعد يرهون، حب يدوش روحه بروحه، حطه في عينه ويحرك فيه. المهم انا كما كنتم تشوفوا كي كنا نخرجوا كنت نصور لكم هكذا شوية مقتطفات. هنا هذه هنا في بابور تاع النحاس ديناه يصور. كيما تعرفوا كي يجيو هكذا ضياف ولا اصلا الناس اللي جاية باش تحوس ولا لازم كيما نقولوا الصور تذكاريه. المهم هنا شوفوا وليدي شحال يخاف من هادوما، يموت يشوفهم يموت. وهنا هذه ساحة القدس البنات، واش وريت لكم كاملة هو في centre ville، يعني في جيجل. هذه ساحة القدس يغنوا فيها الأغلبية، يوميا يديروا سهرات ليلية يغنيو فيها الشعبي بزاف. بلاصة محترمة وبزاف هايلة، الناس كيما نقولوا راهم يروحوا عوائل، رايحة تساعدكم هذه البلاصة. قلت لكم جيجل centre ville، ساحة القدس اسمها، والبابور تاع النحاس راهو كيف كيف قبلها بشوية بواحد 2 دقائق تمشيو. الاولاني البابور تاع النحاس وتزيد هذه ساحة القدس وكوتاما كيف كيف، هادو البلايص ثلاثة كامل راهم قدام بعضهم، وتزيد موراهم Beaumarchais. donc حبيباتي هنا هاد النهار ديناه للسيرك، دوك نخليكم مع هاد المقتطفات، حنخليكم تعيشوا الاجواء معنا. Lautaro Martinez e pallone all'exteriore. Di Marco. Dani. قولوا لي est-ce que تفرجتوا كامل المقاطع تاع سيتا دي روما؟ parce que العادة كان يجي سيرك عمار، هاد الخطرة اسمه سيتا دي روما، normalement هكذا. L'essentiel قولوا لي est-ce que عجبكم واش صوت لكم. Donc حبيباتي انا عجبني، ما نكذبش عليكم، مليح الواحد ينحي على خاطرو. L'essentiel هنا هذا في نهار واحد اخر ديناه يتعشى. هذا النهار كان الخميس، وفي هذا النهار غدوه من ذاك الجمعة ديناه لحديقه الحيوان. حديقة الحيوان تاع جيجل يعني الرئيسية جاية في العوانه، الحديقة منه en face ليها البحر اسمه endroit. كاين زوج تاع les plages، الاولى والثانية. شغل راني نوري لكم وفي نفس الوقت نهضر معاكم هكذا باش نعاون، خاصة اللي راهم هنا في جيجل ولا اللي راهم حابين يحوسوا. قلت لكم هذا النهار كان يوم الجمعة وكان غاشي هبال. رحنا على لحقنا هكذاك 7، غير واحد الغاشي رجلك ما كانش وين تحطو. l'essentiel حبيباتي، ال parc ما نصور لكم فيه، ادينا parce que كي جا العام اللي فات ما ديناش ليه، c'est pour ça حبينا نديوه. هو اصلا كان حاب يروح، ديناه هكذا باش يشوف الحيوانات وثاني يبله وينحي على خاطره. donc حبيباتي، كانت هذه هي la vidéo تاع اليوم اللي ان شاء الله تكون خفيفة ظريفة عليكم. ما تنساوش تخليو لي j'aime، تعليق شباب، وتبارطاجيو la vidéo. donc ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامه، نتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. سلام.